بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरत मोहम्मद का तीसरा रुकू शुरू करना हमने वयक़ूलु الذين ويقول الذين آمنوا لولا آمنوا لولا نزلت سورة نزلت سورة فإذا أنزلت فإذا أنزلت سورة محكمة سورة محكمة وذكر فيها القتال فيها القتال رأيت الذين رأيت الذين في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض ينظرون إليك إليك نظر نظر المغشي عليه من الموت عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف وقول معروف فإذا عزم الأمر فلولا صدقوا الله فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم ये ऐत दोबारा फिर दोहराए طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم هدى الشيطان صول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم توفتهم الملائكة يضربون
यज़रिबून वजूहहुम يضربون وجوههم वअदबारहुम وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله ما أسخط الله وكرهوا رضوانه وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم فأحبط أعمالهم। कल इंशाल्लाह हमने सूरत मोहम्मद का चौथा रुकू शुरू करना है।